تشوفوا بلي عندك الميديكير تولي تكوتيزي. لو كان ما تكونش خدام ولا تخلص قل من 1800 دولار tu cotises rien. بصح مين تولي تخدم تولي تكوتيزي جو بونس ان بورسونتاج تاع 3% ولا 4% هكا. هذا ما كان. من الصالير تاعك هذا مكان. انا شوف، انا وتفوت في انا نكوتيزي، انا شو انديبوندون، نكوتيزي عندي 25% من الشيفر لا دافير. راسي وين تكوتيزي الراسي ار اس اي عندي 25% من الشيفر دافير، وزيد لها بزاف. لا ميتوال ب 200 بال، لا وزيد لها 350 بال، ميتويال. زيد لها واه ميتوال. ميتويال بون 25% بصح فيها لا روترات، فيها حوايج بزاف. فيها كل شيء فيها بزاف، مي بصح ساغاس بزاف. بس ما كاينش ديفيرونس. حنا يقولوا زعما على لو كليشي هذا تاع نو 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 غير الكليشي. اسمح وزيد لي، نقول لك كاين حاجه. هذا، كاين هذا تاج شي با كوا، مي بالك كاين الشيء عندهم شكون الجزائري عنده مشكل، على بالك ما يعرفش يهضر حتى في اللايف، في اللايف ما يعرفش يهضر، في اللايف يكومونتي ما يعرفش يكومونتي، ماشي. شوف واش قال لي، قال لي خليه يهضر، واش دخلك؟ حنا مدارين، نورمال انا نهضروا بيناتنا. حنا رانا نهضروا، انت راك تفرج وسمع. شغل يتعلم علاش شغل مع مو، خليني نسمع، خلي جيبوا لي الماء، صافي بارتي من الجيري هاد الصوالح كيما هكا. جيبوا لي نشرب، خليه يتعلل مدلل زرتي، او على هذه ما يخرج يخاف باسكو مدلل. ديجا هذا اللي قاعد يقول خليه يهضر، راك ما تروحش انت كتريح في الجزائر بات فيك. قطع له. هيا راه كمل قطع له رزقه. كمل. دونك فوالا، دونك هذا غي كليشي دايرين. سي فري سي ان بي كابيتاليست وكاع، مي كاين السوسيال. مي بصح وين تروح للسوسيال؟ تروح للسوسيال مي ما تكونش تخدم، وهذوك شكون اللي ما يخدموش. امين نطلعوا نحكيو راك في لاكلاس موين، راك امريكان في لاكلاس موين، واه في لاكلاس موين راك باسكو سوبوزون تو توش اونتر 6000 و 10000 دولار باغ موا. خلينا من السوسيال. انا كي نروح البلاد انا جام با العقليه تاع تروح وين كاين السوسيال، نو. ايوا جينا في تاع 6000 10000 دروك راني خدام مع بواط دانتيريم، رسلتني لواحد السوسيتي. بواط دانتيريم اللي هي اديكو مونديال كونو، كاينه هنايا، كاينه في فرنسا، كاينه بارتو. ايا قالوا لي نديروا لك 20 دولار باغ اور، الاكسترا تايم 30 دولار باغ اور، لي كوتيزاسيون صحه صغار. ابري واش قالوا لي؟ قالوا لي كاين بزاف لي بينيفيت، كاين واحد لي فورم كيما الكا فور او 1، وكاين واحد نسيتها كيسموها، صاري لها كيما لي زاسيديك. تكوتيزي ان مونطون، خدمت باغ اكزومبل سيزون، في هذيك سيزون انت درت 1 مليون دولار، نهار اللي تحبس الخدمه يمد لك 1 مليون دولار ديريكت، ماشي كيما لي زاسيديك يمدهم لك ان سالير، يمدها لك مونسيوالمون. نهار اللي تلقى خدمه يحبس لك يحبس لك لي زاسيديك. هنا لا، هنا خدمت، هنا خلصت 6 مليون، ما يمدكش منها 80% ولا 90%، يمدها لك 100% نهار اللي تكمل. انا ما بايكو خدمت معاه سيزون. بيكو فين كان باغ اكزومبل عندي شي با قد عندي عامين جكروا في الشوماج، باسكو كي حليت لا سوسيتي تاعي وليت شغل ما زدتش دورت لي زاسيديك صوار مجمدين تما. درك لازمني ما يبانش كندير باش نعاود ريكوبيري، ما عندهم تو صوار ديم تما قدا واقل 15000 20000 دولار. جو بونس تقدر تريكوبيريهم توتال، شغل تلم كاع المونطون تاع لي زاسيديك تريكوبيري. كاين بروسيدور ميم بصح لازمك تكون كيف يقولوا تكون عندك لاك ليسونسيال، سي ان ديتاي. معليش لاك عندها الناج مينيموم بور لافوار. غادي كمل امين، ولا غير سي انتريسون، ولا غير الانترفونسيون تاعك اقسم بالله سي انتريسونت، وما كلاريفي حوايج بزاف. اوكي. So I'll set it up for tomorrow for my handyman to come. Okay, you're gonna be here? Yeah, at what time? All American? All American. Time. What time is good for you? 10 o'clock. This is good? Yeah, it's good. Okay, I'll let him know. Thank you. Okay? See you later. Thank you. Take care. Have a good one. Sanded paint. Yeah. Thank you, buddy. Thank you. جاو داروا فيزيت على الدار وراحوا. دونك فوالا، دونك هذا السيستم خير من لي زاسيديك بزاف. الناس ما على بالهمش به، ماشي ما على بالهمش به، اللي عايشين هنا في لي زيتازوني يعرفوا هذا السيستم، مي بصح الناس عندهم نظره باللي ماريكان لو كان ما تخدمش ما تاكلش. نو، كاينين حفايس، كاينين دي سيستم بزاف، كاينين بزاف. جوستومون حنا علاه نروحوا ديما حنا الجزائريين فينا طبيعه جوستومون منها ايشو من سوسيتي فيها سوسياليزم وفيها تسمى ديك تاع وين تدرك راسك، نروحوا كما يقولها بالعربيه بعقليه انهزاميه، تروح طلبت انهزاميه. كاين
كاين السوسيال سمي سمي وين كاين لاكاف رايحين يقول لك واحد يقول لك انا باغي فرنسا على خاطر لاكاف. لاكاف شحال تعطيك؟ اسمع نحكي لك تعطيك هذه 550 امين نحكي لك الار اس اس اسمع 550. اسمع خطره في ترامواي هادو عقليه افريكانو ثاني زوج كحالج كحلوشه مع مرا كبيره بالك جات فيزيت هكا جات فيزيتي ليون ومعها اون جون في هكذا كحلوشه وانا مريح محداهم منا فايتين في فايتين في الترامواي ما قلتلاش باغ اكزومبل شوفي المونيمون هذا شوفي ها هي لا رو هادي ساكتين ومن بعد كي جات وحده لاكاف قالت لها ها هي لاكاف شغل لاكاف موني شغل ها عين الفوارات شو مونيمون زعما راك فاهم يعطوهم 500 اورو في الشهر باش الراعي الرسمي ياكلوها. افريقيا راك فاهم الراعي الرسمي الراعي الرسمي ما يخدموا ما والو، ما بغاوش يقروا باسكو قادرين هذوك في فرنسا. هنا تاني يقول لك لا رانا محقورين، روح قرا خدم دير كوميرس، ما طلبتش في الخدمه دير كوميرس في فرنسا اي سا مارش تري بيان كاع. سي سامبليفيي، عطاوهم لي زاد، عطاوهم لي بري سون انتيغي، عطاوهم شي با اكزومبسيون فيسكال تاع 2 زون لا 3 زون بعد داك السيستم تاع لو راخر لو ريجيم اوتو انتربرونور. مي حنا تاوعنا يروح يحوس على لاكارت تاع 10 زون باش يدير بها السوسيال ولاكاف يلم الدراهم تاع لاكاف يلم 4000 ولا 5000 يهود بها البلاد فاكونس ويبقى يتمسخر يقول لهم نتوما راكم موتا وكاع. المهم ماشي هي ماشي هذه يهبطوا يجيبوا الدخان الو جيب لي الشمع ويجيب الدخان يجيب الشمع يبيعها هادو غير في باريس يطلعوا الزياده النوع هذا غير يجي باسكو علاه برك والله غير يجيو يتمرمدوا برك ويروحوا. حاجه خلاف ثاني على لا سيكوريتي يقولوا زعما لي زيتازوني ما كاينش سيكوريتي لي كارتيي شو سي ديفيسيل دي فيفر كدا منا يقول لك صعيبه عيشه صعيبه اون تيرم دو سيكوريتي. وي بصح هذه باينه. هنا كاين دي كارتي شو باغ اكزومبل في نيويورك الايست نيويورك وكاين الكحولين وكاع. هادو الكحولين هادو ديكا سي دي غيطو. على دي غيطو ماشي ماريكان دات لهم دي غيطو، هادو تاع السوسيال سكاني تاع السوسيال ما يخلص والو، يخلص 100 دولار في الشهر. ولا هنايا حنا ساكنين في 2 بيدرومز هنايا تخلص 2400 في الشهر. بصح كارتي شباب، عندك باركينغ، عندك كراج، البحر حداك، كلش حداك. هادو مين تروح تسكن في السكاني تاع السوسيال اوتوماتيكمون غادي تلقى صحاب الكيف لي ديلر لي كريمينال. وهنا السلاح يدور نورمال. مي بصح دي كارتي مي باغ اكزومبل هنا في بروكلين، وين راني في بروكلين، انا راني في برايتون بيتش ما كانش هاد الصوالح. كاين غير الراشن ثاني دي مافيا مي يدوروا بيناتهم ارض يترافيكو منها. مي ما كان جامي سمعت بكريم هنا في الكارتي وين راني ساكن انا صافي 6 موا ولا 7 موا جامي سمعت كريم. ولا بوليس بارتو، لا بوليس في كون لقيت بوليسي في لي كارت. راني نهضر لك على في السيتي في منهاتن ودي كاميرا بارتو. هنا ما كانش انسان عنده سكنه وحده ما عندهاش 8 تاع لي كاميرا. خلينا من البيلدينغ وين نسكن انا في لونطري دي كاميرا، شاك ايطاج كاين 8 تاع لي كاميرا بارتو كاين دي كاميرا. ملي نهضر لك اللي ساكن وحده مينيموم عندهم 8 تاع لي كاميرا. ساكوت غير هنا تشري دي كاميرا وديرهم يتونجسترو. باسكو هنا مين يجي يدير لك ديليفري يديليفري لك سلعه دير 4000 دولار 5000 دولار يحطها لك عند الباب، ما يسحقش السيناتور تاعك. كاين دي كاميرا اون فوا تقبضها دي كاميرا يخلصها غاليه ويجبدوه من كرشمه يجبدوه. هنا كاين دي كارتي الكوينز، بروكلين، منهاتن ما نهضروش، اسطوريه شابين. كاينين دي كارتي شو مقلال ماشي بزاف باينين دي غو هكا باينين دي غو باينين. امين واحد مسك واحد باغ اكزومبل هكا نقولوا جزائري كي يطلع جديد اوتوماتيكمون ماشي راح يعيش في ان كارتي فهمني كيفاه راح يشوف يكون بلاصه بتي ستوديو باغ اكزومبل ان ستوديو تما تكريه اسكو كاين دي كونديسيون شحال تكريه. اي سوبوزون جزائري جا عنده دار اون انسكريبسيون في اون ايكول ولا كذا ب 1000 دولار ولا كذا منا عطاوه لا ريزيدونس بعام. ايا راح يحوس على لوكاسيون. كيفاش واش هما لي بون بلون واش هما لي بون بلون اللي كاينين؟ لي بون بلون هي سي كولوكاسيون ça te revient moins cher, ça te revient 600 700 دولار par mois. عندك اون شومبر وحدك، اون شومبر ولا تكونوا نتوما ثلاثه تكرو مش عارف انا تكرو ابارتمون اف 2 ولا تكرو بسومه وتتقاسموا بيناتكم. سينو تلقى هنا دي زالجيريان ولا تلقى دي ماروكان، سينو تلقى دي زاميريكان تكري معاهم نورمال. سينو الا تبغي تدي استوديو وحدك، انا كنت كاري استوديو كنت نخلص 1100 ولا 1200 في الشهر كيما باري. ابري جا معايا صاحبي ولينا نخلصوا 600 نورمال. صاحبي زعما ماشي صاحبي ولد الحومه.
ابري هو راح انا عاودت وليت راني كارينا مع وحدين تخلص 600 بار موا شومبرا وحدي عندنا صالون كومان عندنا لا كويزين سال دو بان باسكو هنا ما تسحقش بزاف تعيش باسكو غادي تخدم تخرج برا باغ اكزومبل انا نكمل خدمه نروح نتقهوى مع واحد تخرج برا سينما ولا حاجه كيما هكا ولا الدور دونك سما بوغ اون فامي ستوديو يساعدهم ستوديو ولا وان بادروم 1300 1400 حتى 1500 يساعدهم يساعد دونك واحد باي ديباركي في لي زيتازوني لازمو على الاقل 10000 دولار دو كوتي 10000 بزاف 10000 بزاف نو نحكيك باسكو باش من بعد يلقى خدمه باش من بعد تلقى شوف هنا خدمه تقدر لا بروميير سيمين تلقى خدمه تاعك ولا راك حوس خدمه غير باش تخلص الرانت ودير مصروف في جيبك تروح عند لاجونس دو ترافاي لاجونس دومبلوا تعطيها 100 دولار ولا 150 دولار تسيب لك خدمه ما عجباتكش ولي لها بدلي لي ما عجباتكش ولي لها حتى تريح في الخدمه دونك سي تولي دير لي زاجونس دانتيريم لي زاجونس دو ترافاي انت تخلصهم لا بصح هذه لا بواط دانتيريم هما عيطوا لي باسكو بغيت نخدم في الفورمولا قبلوني ابري ما روحتش خدمت كنت مشغول عاودوا عيطوا لي قالوا لي اسكو نبو غاردي الكونديداتور تاعك pour un éventuel recrutement قلت لهم يا با توسي كنت راقد انا روحت ليكول روحت نقرا عاودوا عيطوا لي قالوا لي جيت تخدم قلت لهم واه جيت وليت نخدم معاهم فورماسيون 2 جور فورماسيون خالص عليها ابري تدخل تخدم دونك هنا ميديكال لي دومين لا يا فريمون لي دومين اللي فيهم الخدمه باغ اكزومبل في لا فيل تاعك لي دومين اللي فيهم الخدمه نيويورك الخدمه في الميديسين سوا ميدسان سوا جو سي با تكون انفيرميي صح جو بونس كو ليكيفالونس ماشي ساهله مي تجي من الجيري مي ابري دير هكا ريميز نيفو تاع 6 موا ولا 1 an عاود لي تاع لي ميدسان باسكو سي انتريسون عاود لي تاع لي ميدسان سي تو بلي لي ميدسان هنا لي ميدسان باسكو باغ اكزومبل غادي غير نعطيك ان اكزومبل هنا نيويورك ما يستعرفوش بالدبلوم تاع الميديسين تاع فلوريدا يليق لك دير ايكيفالونس وريميز ان نيفو راني نهضر لك هنا في نيويورك نعرف حدا امريكان ما قدرش تخدم دوموند لها شويه صوالح مي ابري هذيك الريميز ان نيفو سا با بروندر لونطون ان نون دو زون راني نهضر لك على الميديسين باسكو من بعد يديروا لك ايكيفالونس باش تقرا يقولوا لك تزيد 2 زون باغ اكزومبل لا ليسونس اون فينانس يمدوا لك دي ليسونس اون فينانس تروح تدخل تقرا ماستر ديريكتومون مي هنايا تقدر بالدبلوم تاع ميديسين تروح دير ريميز نيفو تاع 6 موا وتخدم انفيرمي تولي دير 6000 فاسيلمون دير 6000 باغ لو ميدسان الجيريان ابري كاين الفينانس كونطابيليتي لانفورماتيك تخدم بارتو تتقلش اللي ما عندهاش ديبلوم ما عندهاش نيفو يقدر يخدم يروح يسوق يدي 20 دولار 25 دولار جوسكا 30 دولار بار اور يروح يدير اجون سيكوريتي يدي 20 دولار بار اور الخدمه كاين في كاع لي دومين تاني هنايا كاين حدانا كاين نيو جيرسي كنت خدام فيها في الاخرى لوجيستيك تاني امازون عندها لو بلو غران شي با انايا ديبو هنايا في جيرسي مخدمه دي ميليي تكون غير تفهم شويه في اللوجيستيك في لونفوا في لا ريسبسيون كاع تدخل تخدم دير تخدم ولا تقدر ماناجر ولا دير كيسموها اوفيسر تاع لوجيستيك فيريفيكاسيون تاع لاشين تاع لا لوجيستيك تدي 25 دولار 30 دولار لور ماشي حاجه تسمى سي فاسيل انتيغراسيون تسمى لازم كوراج وخلاص هذه هي كوراج وخلاص هنا كاع لا بغا تجي هنايا من الزيرو غادي تطلع تقعد تبروغريسي مي يليق لك تقرا وتخدم وتطلع النيفو تاعك وتانتيغرا مع لا كوميونيتي امريكان ماشي تجي هنايا تسكواتي مع لي زالجيريان 7 sur 7 وتزيد الويكاند تروح تفوتها مع لي زالجيريان وفي القهاوي وفي الريستورون بعد قهوه درنا وعلى بالك النهار شا قالوا هي هاد الناس ما غاديش يبروغريسو مانيش نقول لكم ما تلاقوش مع بعضكم الكومونتاريزم مليح هكا يتعاونوا هكا دير غيزو هنايا في ماريكان تاع صحابك يعاونوك في الخدمه انا كنت دير واحد لي غيزو تاع قبايل واحد تلاقيت به بروميير فوا تلاقيت به قاعد يعاير فيا قال لي لا بروشين فوا من تلاقى بك قال لي نلقاك تقرا
اللي نلقاك في اليونيفرسيتي ما تقوليش راني خدام، قال لي هيا وروح ما نزيدش نتلاقى بك، ولحد الان مازال ما تلاقيتش به باسكو مازال ما دخلش لليونيفرسيتي. غادي كان نتلاقى به غادي يسبني. دونك ورا لي بروسيدور كومون سا سباس. لونجلي بصح بون لونجلي لازمك لونجلي باش وهي تما نحكيو. انا نحب نحكي نحكي على الزط شي اللي ما يعرف لا اونجلي لا ديبلوم لا ربو واش كيفاه يدير. يجي هنايا يروح عند لاجونس، يروح يخدم في ريستورون، يروح يخدم في اوزين، يروح يدي مينيموم صالير تاع 15 دولار ولا 16 دولار. اون بليس فيها التيبس كاينين شي خدامين ما يخلصوكش بزاف، يعطيك 12 دولار ولا 13 دولار مي تيبس. باسكو هنا في لي زيتازيني مينيموم من يدخل للريستورون تخلص تحط اونتر 10% و 25% تاع التيبس. الا كان سيرفيس مليح تخلي لهم 10% حتى ل 20%. تسمى انت دير باللي شيفر دافير تاع السوسيتي تاعك اللي خدام فيها باغ سومان ضربه فيه فوا 20%، غادي يديجاجي لك هذاك التيبس وغادي تبارطاجيوه انتم بيناتكم. راك فاهم؟ بينيفيس. تسمى بلاد فيها فريمون يقول لك امريكان دريمز. تسمى بلاد فيها صح الخدمه امريكان دريمز. واه الا تخدم وتقرا وتبروغريسي كل يوم، دير كل سيمانه تيسي تبروغريسي شويه. اليوم تعلمت شويه لا لونغ، غادي دير ديبلوم، غادي دير باسكو هنا كاين دي سيرتيفيكاسيون. اي خدمه حاشاكم حاشا قدركم باش هنا باش تنقي على لي زانسكس كاين ديبلوم وتروح تقرا عليه في السيتي وتفوت عليه ديبلوم. يتسمى كاين فرنسا ثاني كاين لازم ديما كارت بروفيسيونيل ولا ان ديبلوم ولا هذه البلدان المتقدمه فاهم. بارتو هنا حاجه تاع غيان ديتو. هنا هذه حاجه شفتها انا في لي زيتازوني. باش تخدم في ريستورون وتكون هكا ديكلاري تخلص لي زامبو يليق لك واحد السيرتيفيكاسيون اللي هي نسيت كي يسموها. باغ اكزومبل انا كنت خدام في فرنسا في ريستورون 2 زون ولا 3 زون، جامي شفت سيرفيس ديجيان ولا حاجه. هنا في يليق لك تروح دير هذه السيرتيفيكاسيون هي اللي يبغى له كان 24 اور تقرا عليها. باش تروح تخدم كونستراكشن تروح دير سيرتيفيكاسيون 24 اور. والزاد شي اللي مسكين اللي ما يعرفش وكاع كاينه خدمه ثانيه يهضر عليها مولود، هضر عليها انا نتكلم عليها، هي تراكينغ. هي تسوق التراك. هنا باش تسوق السيمي سيمي روموك ولا الكاميون ولا السكول باس سا باي بيان. سموها سي دي ال اي والبي والسي. هذا يتقام لك 100 دولار ولا باسكو تفوته كلش تقرا سير الانترنت، سواء تروح عند السيتي يمدوا لك كتاب. هنا كلش هنا ما كانش هذه اوتو ايكول. هذه اوتو ايكول الا كنت ما تعرف والو تروح للاوتو ايكول. هنا البيرمي تقرا وحدك تفوتها وحدك ليبر كونديدا ليبر. هنا كلش تقدر تفوتها كونديدا ليبر. تقرا على السي دي ال تجيبه تروح تخدم تولي دير مينيموم 4000 5000. من تولي بروفيسيونيل تولي تنيغوسي البري تاعك بار مايل. المايل اللي هو 1.6 كيلومتر تولي تدي 55 حتى ل 65 بار مايل. بار اكزومبل الا دير 10000 مايل في الشهر عندك 6000 دولار وزيد لها ستوب. شاك ستوب ديره تحبسه عندك فيه 100 دولار طيح لك 7000 8000 باغ موا. نعرف ناس كانوا يسوقوا غير تراك يديروا 7000 8000. 7000 8000 سي ان سالير دو دانغ. خدموها الناس، خدموا راك عامين داروا دراهم كبار ولاو يروحوا يعيشوا ولا يديروا رود شريب. واحد صاحبي راه يدير في رود شريب كل نهار في مدينه، كل 3 ايام في مدينه. ضرب كاع ماريكان كاع تصور هذوك السيكونت ايطا كاع دار عليهم وتصور فيهم وعاش فيهم كلا دراهم باسكو خدم ساق تراك كان يدي شي بانيا 80000 ولا 100000 دولار باغون 2 زون ولا دار 200000 دولار. قال لي انا 200000 دولار ما نروحش نانفستيها في البلاد اللي نانفستيها، غادي نروح ناكل نصها في ماريكان كاع نحوس. سي بور سا قلت لك امريكان دريم حاجه كاع واحده اخرى. permis spécial pour le camion qu'ils savent lire et قالت لك شهر هذه قالت لك il faut le minimum il faut quand même qu'ils savent pas. ouais il faut le minimum. سهل. انا عندي واحد صاحبي ماروكان ما يحكيش لونجلي راح فوت السي ديال داه ولا يدي 6000 باغ موا ماشي حاجه. 6000 باغ موا سي دو لارجون. تكون سيليباتير 6000. انا عندي تال وتال ديبلوم كما كان يقول لكم امين تكونوا تعرفوا لونجلي ها ماشي مشكل. مع توصلوا تم فو فات اون انسكريبسيون كاين تما لي سونتر دو فورماسيون لي زونيفرسيتي لي زيكول بريفي كاين كل شيء. اون فوا هنا كاين بروفيسيونيل راك كاليفي تقدر تخدم على الصباح. دونك سكي كونت سي لا سي الدخله هي اللي لازم الاخر الدخله برك. هي الديبي كون شويه سيري شويه لونجلي شويه منا ابري سي تو
خاطر رسلت واحد درت اونتروتيان في التايم سكوير في واحد البيلدينغ تا كي داير بيزار قد نخدم فينونس مي قعدت نهضر معاه عرف بلي عرفني بلي جديد قال لي انت راك باين بلي جديد منا مي قال لي نخلي لك حاجه قال لي نقولها لك قال لي بلي عرفت بزاف دي زالجيريان وخدم معايا بزاف دي زالجيريان قال لي سي بور سا عيطت لك على خاطر اونتروتيان باسكو انت جزائري قال لي بلي عندكم اون ماتيير غريز انورم في بلادكم راهي تضيع باطل اي هذا شوكني وخرجت وخبطت على جال هذه على عندكم لا ماتيير غريز في الجيري ايوا حكى لي على بزاف ناس خدموا عنده اي بعدها خرجت قلت تما غير ضيعت الوقت كانت في الجزائر وفي فرنسا الا عندك هنا ان غاف ولا عندك اوبجيكتيف تخدم عليه في امريكا تحققه ما يكذبش عليك كاع ما يقول لك ني راسيزم ني منا ني ولا ني ولا قالت لك وحده اسكو نقدروا تقدر باغ اكزومبل تخدم لا باتيسري ولا تحل باغ اكزومبل ريستورون ولا حل نعرف وحده جزائريه هنا في بروكلين حل باتيسري ودايره سبيسياليتي فرونساز باسكو انا نحب الميلفاي ونحب داك الكرواسون تاع البلاد راك فاهم غير نروح نتقدى من عندها شاك ويكان ولا نروح نتقدى عليها نبغي الميلفاي راك فاهم قالوا لك ديبلوم يونيفرسيتير اوبليغاتوار او نو فاش راهم يحكوا في لا لوتري مينيموم الباك الا باغي تانسكري في لا لوتري مينيموم الباك سؤال خلاف لي زامبو نتكلم لكم على لي زامبو هنا لي زامبو مين تخلص لي زامبو تكون ماري ولا يكون عندك ولاد دير سكون ابل التاكس ريتيرن يرجعوا لك اونتر 10000 و 30000 دولار باغ شغل هذا بينيفيسي يمدوه لك يرجعوه لك التاكس ريتيرن مين تكون عندك ولاد ولا تكون عندك امراه متكلف بها انت تخدم عليها يرجعوا لك التاكس يرجعوا لك ابوبري اونتر 10000 و 30000 دولار مولود يقدر يتكلم على هذه هو يخدم في لي تاكس كاينه حاجه واحده اخرى ثاني بغيت نهضر عليها هنا لو كان تشري لوطو وتخدمها دون ان سيرفيس تاع لي زونديكابي السيتي تعاونك ب 10000 دولار تعطيك 10000 دولار باش تشري اللوطو تعاونك ومين يكمل العام تنقص لك 10000 دولار من لي زامبو شغل تنقص لك 20000 في العام هادو صوالح ما كاينين ني في فرنسا ني في كندا ني في الجيري غير الفو صاف الفو شيرشي لانفورماسيون اللي لك تقراطي الماكسيموم حنايا يحوسوا غير يخدموا الخدمه السهله والسكنه الرخيصه والسوسيال والسيكوريتي انا الحمد لله انا جيت انا جامي رحت للطبيب راني في 6 موا عندي الميديكير عندي جامي رحت للطبيب ما سحقيش الطبيب رحت درت عنده الدراك تيست ودرت عنده الفيزيكال تيست باش نفوت واحد البيرمي سبيسيال اي بوي سي تو هذا ما كان نديرو بروجي من بعدها دير كوميرس هنا وهنا ثاني ما تقدر تجي دير كوميرس ميم تكون هنا سون بابي دير كوميرس ابري 2 3 يمدوا لك لي بابي ميم سي ان بو كومبليكي مي فيها حل مولود راه هنايا تما كي تحب تكري ولا كذا زعما هذاك لو بايور هذاك زعما كاين دي كونديسيون كيما هنا في فرنسا الصالير وشي با كوا شوف هنا مي تبغي تكري على باغ اكزومبل دي سوسيتي هنا تاع دي زونتربريز هنا ايموبيليير كاينين اللي يدوموندي لك كريديت سكور هذا صار لك كيما الاف سي بي تاع فرنسا في شي تاع لي زانسيدون تاع الكريدي فيغ لي بارتيكوليي كريديت سكور هذا جاي اونتر 0 اي 899 الا كان عندك 1620 وروح صافي دير راك مليح ما عندكش بروبليم مع الفينونس ولا عندك ان انسيدون بانكير ولا ان شيك روتورني ولا حاجه كيما هكا يدوموندي لك كريديت سكور مي سي غار هادي نهضر لك مي تكري دون ان بيلدينغ ودير ان باي تاع ان نو مي ابار سا يدوموندي لك السالير اون فوا تكون خدام عندك سالير تقول لها انا وين نخدم تبروفي له وراك خدام تكري نورمال وهنا تمد ديبوزيت كيما فرنسا ديبو غارونتي ان موا اي بوي سي تو ماشي حاجه الواي ما ساهل Ça justement, هنا كيبين على واحد كي كونت il débarque ما عنده والو tu vois ما عنده سالير ما عنده فيش دو باي ما عنده والو من ديباركي هنايا جديد انا زعما سيبوزون انا حكيتها لواحد كان جاي هنايا قال لي باغي نجي وما نعرفش منا قلت له صاي قلت له الا تحبي تجي عندي مرحبا بك سينو الا باغي تكون انديبوندون وتعيش الاكسبيريونس تاعك روح دي اوتيل ولا دي اوبرج تخلص 25 دولار في النهار في لانويتي تكري اون سيمين قلت له في غادي في هذيك اون سيمين غادي تلقى خدمه وغادي تلقى لوجمون في اون سيمين قلت له زعما كان كبرتها له قلت له بلي غادي زعما تتقلش وتبدا تقلش على الخدمه ودفيزيتي السكاني اللي عجبوك لا ما عجبوكش مي بصح ابار سا
تقدر في 2 جور 3 جور تلقى خدمه وتلقى سكنه هنا نورمال فاسيل. شهر يعاود تبوزات لا كيسيون على بون قبل شهر كاين هذا لي محمد سيستيم انيس دو جازي، سونتي با ديد. كاين هذا محمد انيس جازي قال لي نشتي في ميلا في الدي ان سي. فيزا. خويا انا من من شاطو دو ومن الدي ان سي ومن ميلا فوالا. دونك راك تعرفني بالك راك شايفني مرحبا بك. قال لي هنا قال لك expliquez nous s'il te plaît s'il vous plaît les détails de la procédure du visa. الفيزا كما كان يحكي لك سواء دير فيزا باش تروح لي زيتا فيزا نورمال توريستيك ومن بعد تنسكري في ايكول ولا في يونيفرسيتي وتهز الاخر لا ريزيدونس، سواء دير بلا لوتري. هادو هما لي دو ولا تزوج. هذه الزواج لا لوتري راهم يدو اونتر 3000 و 4000 الجيريان بارون بزاف. سي انور 4000. العام اللي فات داو جو بونس 2800. العام اللي قبله داو 3200. اي لا شونس تبقى صغيره كومام حسب قدام بارتيسيبون قدام الجزائر كامل تروح مليون نورمال. قالت لك هذه شهر قالت لك السيستيم دو سونتي قالت لك ما كاينش لي زاد ولي زاسيورونس كوت لي زيو دو لا تيت زعما لي زاسيورونس je sais pas de quelle assurance parle-t-elle. Je sais pas, il a تهضر على l'assurance على voiture تاع اللوجمون تاع واش. انا هنا في لاكارت كريديت عندي اسيورونس على روحي، عندي اسيورونس دو في. لو كان نموت يمدوا لدارنا شي با شحال دراهم. هذه غير في لاكارت بونكير داخله في لاكارت بونكير. لاكارت بونكير قال لك سقسي على ديبلوم السياحه. دير هذه الفو جوست فير كيما انا هذه بارتو تروح تو مي اون فالور لو ديبلوم تاعك اللي في الجزائر. لكن الديبلوم تاعك تخدم هذا قال لك ديبلوم ماستر دو تيليكوم. تقدر تلقى مستقبل، تقدر تلقى انسكريبسيون دون ان ماستر، تقدر تلقى بزاف صوالح. ماستر في تيليكوم احنا رانا في بلاد التيليكوم وفي بلاد الاي تي. قال لك اللي ما عندوش الباك، اللي ما عندهاش الباك سي ان بو كومبليكي بور في لا لوتري باسكو يلق له يبروفي اون اكسبيريونس تاع 5 ans جو بونس دون ان دومين سبيسيال. يلق له يبروفي اون اكسبيريونس يدير فيزا ومن بعد كي يروح تم ما يماركيش في لافاك، يماركي في ان سونتر دو فورماسيون باغ اكزومبل. يماركي في كوميونيتي كوليج. تماركي هنايا بلاد الدراهم. من الاخر هنا كاين ناس جاو الدراهم يخدم ويخلص ليك واللي يخدم اونتر طون راه يحوس على زواج ولا راه يحوس على خدمه. عندي واحد صاحبي الله يبارك زعما عنده دكتوراه اون شيمي، لقى خدمه دون زير لابو. وهذه باش تبدل الفيزا سي ان بو كومبليكي. هو كان توريست عاود بدلها ستودنت، ومن ستودنت زاد بدلها سالاري باسكو لقى واحد لقى اونتربريز صار لها بريسك كيما فرنسا مي دي شونجمون دو ستاتيو ايتيديون سالاري. تخلص لومبلوايور يخلص اون تاكس وشغل تي برون شارج منا ماشان. مي هذوك لونتربريز دارت لها كاع لا بروسيدور ودا الفيزا تاع اتش 1 بي 1. هذه اتش 1 بي 1 ما يديرش نابورت كي لي بابي من عند لومبلوايور. هذه هنا في فرنسا صعيبه تقتل من عند لومبلوايور. هنا على بالك عليها هنا صعيبه، لازمك تبروفي باللي هذاك السيد اللي تخدموا عندك. كيما انا باغ اكزومبل كون نحب نقولوا انا نجيب خويا، لازمني نبروفي باللي خويا عنده لا كومبيتونس اللي ما كانش عند الناس عند لي فرونسي كامل. نو انا غادي نعطيك بروسيدور تجيب خوك دير له شونجمون دو ستاتيو كوميرسون، تبدل له الباي. ما ديرلاش الباي في اسمه، تعطيه 10% ولا 20% من لي باغ سوسيال تاعك. نو ديرو اسوسي هذاك سميو فيزا ديتود اسوسي بعد ديرها جيرون. فيزا كوميرسون اسوسي هذه على بالي بها ثاني. هذه سهله بروسيدور. لازم له فيش دو باي بيت باش يبروفي بون ابري يبروفي بسميك. خويا امين راك مطلع قالوا على راك شوفروني. دير ما شوفروني وين جديد. دير اجونس دو كونساي، دير كابيني دو كونساي تاع الهجره. الفيسبوك تاعي راه مفتوح، اللي يبغي يسقسي ولا يخلينا ميساج بريفي ولا يخلينا كومونتير ولا اللي اكسيسيبل وقال لكم اللي يحب نجاوب. يمكن بالك ما نطولوش عليك امين بزاف بالك. لا نورمال. انا بروحي نوض اليوم على 9 سبيسيال لهذا اللايف. اون زعما حاجه نفيدوا بها باسكو دخلناها غير العلمانيه الاسلاميه وما افونسينا في والو. انت تهضر على العلمانيه منا راه اخر يهرس لها بزاز لها منا. ايوا صاي فيس فيرسا ما تكملش. دركا اسمح لي دركا اسمح لي
اسمح لي نقول لك غير هذا الباساج ضحكني نهار اللي كتبت لي قلت لي اسكو بوتون ديباتر افيك دي اسلاميست. اي زعما كان يقارع في شوك يجي مدر احتاج ابو مارطو رد عليك. احتاج ابو مارطو كسر لها والديها قال لك ها ولا الديبا، ها ولا الديبا الله يك. لا هذيك هي على بالك علاه باسكو شفت فيديو في يوتيوب تاع بوراوي وهذاك علي بو والي ولا شي هذاك اللي كان اكس مينيستر. لا جماعه